الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا
لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذلل الشرك والمشركين واليهود والنصارى في كل مكان. وذلل الشرك والمشركين واليهود والنصارى في كل مكان. اللهم آتنا خير دنيا وخير اليوم الآخرة واصرف عنا شر دنيا وشر اليوم الآخرة. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. وإخواننا من النار. وأمهاتنا وإخواننا من النار. وأمهاتنا وإخواننا من النار. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك
فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن وتلاوة القرآن وتلاوة القرآن وتلاوة القرآن اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا فاعف عنا رب ارحمنا كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات اللهم إني أعوذ بك من النفاق والشقاق وسوء الأخلاق يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا أكرم الأكرمين يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا شافي الأمراض اشفي أمراضنا يا شافي الأمراض اشفي أمراضنا يا شافي الأمراض اشفي أمراضنا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك ثبت قلوبنا على طاعتك ثبت قلوبنا على دينك اللهم اصلح شباب المسلمين اللهم اصلح نساء المسلمين رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي فإنك لا يغفر الذنوب إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لنكونن من الخاسرين ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا
القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من وعليك ولا يعز من آليت تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله على النبي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.